بقول لك ايه الجديد حاجة حلوة بقى كده. خلي بالك انت مشهور. وبما ان القلوب سودا وتشغيل الدماغ موضة وسكك الحب مسدودة هعيش وحدي. وبما ان المحبة كلام وظلم الناس ما عادش حرام، مدام الصح بقى اوهام هعيش وحدي. هعيش مع نفسي واتأقلم ومش هتعب، هعود روحي على روحي ومش هغلب. صحيح الوحدة مش جنة لكن غدر البشر قصب. هصاحب ضل في الأزمان وهسمع وقت زي السكات وهبعد عن عيون الناس عشان الناس ضميرهم مات. هصاحب ضل في الأزمان وهسمع وقت زي السكات وهبعد عن عيون الناس عشان الناس ضميرهم مات. الله يا عالمي.